نذوبوهم في الدقيق وهلي نبداو نقرصو فيهم، ملي نقرصوهم مزيان على شكل بيضاوي بحال هكا، ونقطعوهم بالموس، نقطعو اللي قطعنا لهنا نقطعوه لهنا. وهنا غنديرو الحشوه ديالنا ونبداو نطويو في العجينه، نقادو الراس مزيان ونطويو العجينه مزيان جنح على جنح بحال هكا. ومن بعد نقطعو دوك الزعانف ديالها نقادوهم مزيان وندهنوها بالبيض وشويه ديال الصوجه. ودابا غادي نديرو واحد العويد ديال القرنفل نصايبو به العوينه ديال السمكه ديالنا. وهي السمكه ديالنا موجوده، وبالصحه والراحه.